personnage, c'est pas seulement un dessin ou des lignes, c'est toute une imagination كاملة. تتخيلوا كامل كي يبدا يتحرك، كي يبدا ينفعل، في كي يتحط في مواقف معينة، شنو ينجم يعمل، شنو الكاركتيرستيك. في موربيكات on travaille sur 3 types d'activités. الأولى كل ما هو conception graphique et illustration digitale les livres d'enfants avec des maisons d'édition. الثانية هي la production de dessins animés d'éducation. والثالثة هي كل ما هو contenu digital على support mobile. حكاية موربيكات بدات برونكونتر. قابلت شاكر قلعي اللي هو اليوم مون اسوسيي في ليكول دي بوزار. انا عامله اركيتكتور وهو عامل بوزار، وكانت امنيتنا ان نعملوا لا برودكسيون دو ديسان انيمي بور لي زانفون. اول ما بدينا في موربيكات خدمنا على ليلوستراسيون ديجيتال ومن بعد على البرودكسيون دو ديسان انيمي ومن بعد على نوفيل تكنولوجي، وهذا كل عطانا برشا حاجات جديده في لي بروسيس في لي تكنيك، خلانا ديما نعملوا فاي شنو جديد في الديزاين. دونك هذا كله يتبع بروسيس كامل. دونك اول ما نبداو سي لا كرياسيون بيرسوناج، دونك لا ريشيرش المره الاولى ça se développe sur un volet le dessin, les esquisses, recherche تاع البيرسوناج par rapport au scénario ولا le script اللي هو مكتوب مع des scénaristes. ومن بعد نتعداو الكولوراسيون تاع البيرسوناج هذايا، ومن بعد نتعداو الموديليزاسيون que ce soit un personnage qui sera animé en technique animation 2D ولا en technique d'animation 3D. Donc le process يتعدى من la création حتىش la modélisation ومن بعد l'animation et l'enregistrement des voix aussi. Les applications les soft هذوما موجودين في الايباد، في الايفون، في الماك. ساعات افيك ليميتاب نتاع كل بروجي نجم نباسكولي ما بين الايباد والماك. دونك مع ستيلو الحكايه ولات ياسر معناها بريسك ماجيك، معناها انك تخدم كلش عليك تخدم في ورقه، معناها نفس السوبليس اللي تلقاها وانت تكروكي في ورقه تلقاها في سيبور اللي يوفر لك ابار الورقه انك ترجع لتالي تعمل بروم زاد كما في الماك، حتى في الميكساج ولا تنظيف صون. عندي انا كي نحل الايباد ونستعمل ستيلو اسرع لي برشا باش ننظف صون، باش نميكسي ما بين ديفيرون بيست من اني نحل اكران ونخدم بالسهوله. حتى الفوتوشوب نجم نحلو انا على الايباد كما اي تابلت جرافيك ونخدم به، معناها حتى اذا فما سوفت مش موجود على الايباد وموجود في الماك نجم نعمل بارتاج ديكران على الايباد ونخدم معناها مرتاح. فوالا معناها عباره استوديو معناها متنقل، معناها هو فيه كل شيء معناها على شيء صغير. من اول ما بدينا في موربيكات كان الشوا نتاعنا فريمون على برودوي ابل pour plusieurs raisons. أولها البرفورمانس والكاليتي اللي يعطيها لنا في ليماج في الكولور وزاده في لي روندو. ثاني حاجة الموبيليتي فريمون معناتها في الديبلاسمون في لي فواياج على الايباد برو جو بو معناتها فريمون كونتينيي لي ديسان لي كروكي وكل شيء، وحتى على ماك بوك برو زاده. اي اوسي سي ان انفستيسمون، يعني عندنا ماكينات اكثر من 10 سنين ومازالوا يخدموا دي ستاسيون تاع ماك برو نعملوا فيهم لي مونتاج ولي سون ونعملوا جوست لي ميزاجور تاع لي لوجيسيال وكاو ولا لو سيستيم تو سامبلومون. مي فريمون سي ان انفستيسمون ا لون تيرم، l'amortissement تاعهم يطول معناتها طويل. Vraiment, je conseille à fond toutes les entreprises في الgraphique ou في الcréation معناتها ils se basent sur cet outil-là في الخدمة نتاعهم. Bonjour, je m'appelle Pina, la petite lapine. C'est ma maison. Je vis ici avec ma famille. C'est mon père. C'est ma mère. Voici mon grand frère.